ازيكم يا حبايب؟ عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم دورة تنظيف الحوض اللي هي دورة تنظيف الغسالة. اول حاجة هضغط على زرار الباور. تمام. بعد كده هلف البقرة على تيوب كلين اللي هو تنظيف الحوض. هيظهر لي على الشاشة اهو TCL اختصار لتيوب كلين. بعد كده بقى هعمل تشغيل. هستنى 3 أو 5 دقايق وبعد 5 دقايق وبعد كده عشان اضيف الخل. ما ينفعش اضيف الخل في الاول لان لو ضفته زي ما انتم شايفين الخل هينزل كله في القاع. استنى من 3 ل 5 دقايق لحد ما الغساله تملى الميه وبعد كده هضيف الخل هنا في الدرج زي ما انتم شايفين. وبعد كده بعد ما اخلص خالص هيجيلي على الشاشه هيظهر لي كلمه اند، وهضغط هنا قفل بعد ما اخلص الغساله. في النهايه خالص هفتح هنا الفلتر اطلع اي شوائب، الف عكس اتجاه عقارب الساعه واطلع اي حاجه ناتجه من تنظيف الغساله بالخل وبس.